السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جولة تاعنا اللي راها في الحاسي حسب طلب مشتركة معنا في القناة اللي طلبت مني جولة في الحاسي، وان شاء الله برك تكون تفرج في ال vlog تاع اليوم. وعدتها باللي اثنين نحط لها الجولة تاعها تاع الحاسي اللي راني نسيتها في اي محل. كل مرة نقول لكم وسمحوا لي البنات اللي راني نسيتها تسمح لي، ولكن تعاودوا تكتبوا لي في التعليقات فكروني ما فيها باس، parce que déjà راني دايه عطله ça y est juillet و اوت راني عطله. غير تقلشوا عليا، غير تقلشوا وتجي عليكم. Bon، جولة تاعنا اللي راها في الحاسي جولة متنوعة ما شاء الله. درت لكم ثلاث محلات، زوج محلات اللي راهم في البداية تاع عمر اللي راه داير promotion بالنسبة للتلفاز وايضا مقلة هذيك الهوائية. كاين شي صوالح دايرهم promotion même la vaisselle. شوفوا غير تبعوا معايا غادي يعجبكم le vlog ان شاء الله باذن الله. ولكن في الحاسي بزاف محلات لقيتهم دايرين promotion بالنسبة للتلفاز، راهم دايرين تخفيضات. هذه هي خواتاتي l'essentiel. ان شاء الله يعجبكم ال vlog وتكملوا معايا للاخير وما تنساوناش كما العادة خواتاتي. وايضا اليوم كنت في مدينة جديدة لقيت مشتركات، شنقول لكم ما شاء الله عليهم، ودائما نلقاكم ما شاء الله تبارك الرحمن. même مرات نكون نهضر مع جازيه في التليفون يكونوا عندها مشتركات تقولي هاجيره les abonnés تاعك راهم عندي، فلان راه مسلمة عليك، كاع سلامكم راه يبلغ الصراحة. وين ما رحتوا كاع سلامكم راه يوصلني. ان شاء الله ربي يدوم محبتنا ويخليكم ليا ان شاء الله. هنايا راني عند باب تاع المحل اللي غادي نبدا عنده، en face ليه خواتاتي راه كاينه pépinière. هذا هو المحل اللي غادي ندخلوا عنده تاع عمر. هذا هو البنات، راه عنده هنايا باب تاع الحانوت وعاود باب الزاوج، عنده زوج بيبان مع بعض وباب تاع الدار ملهيه. هذه هي. Bon، هذا محل تاع عمر خواتاتي، en face ليه تفكروا مع تعقلوا معايا pépinière. Ça y est، تفضلوا معايا بسم الله. احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. بسم الله، غادي نبدو خواتاتي. نبدو بهذه اخي. هذه 29 500. هذه 29 500، جملة. هذه مليحة تبرد غاية. شومبرا صغيرة وكاع. تبرد غاية واه. هذه مليح صحاب ال asthmatiques لا. لي اللي نضروا من ال climat. وهذه اخي هذه ما شاء الله. كبيرة عليها، هذه دير 4 مليون. هذه ما شاء الله، هذه 4 ملايين البنات ما شاء الله. اللي راه قدامي غادي نصور لكم البنات باش نكملوا الفيديو ويجينا شباب ان شاء الله. نروحوا منا. هادو جايين شحال فيها؟ 4 2 مليون. هذه خواتاتي فيها 4. وهذه اخي كوندور. هذيك 1 مليون 800. 1 مليون 800، هذه ثاني فيها 4 ما شاء الله. وعليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هذه كاينه ماكسويل ثاني فيها 4، هذه 2,500,000. même تاعها شوفوا البنات شابه ما شاء الله. نروحوا هنايا machine à laver، هذه شه la marque Brandt. Avec vapeur. مليحة. فيها 10 garantie moteur وكاع. فيها 10 garantie. 10 garantie. مليحة، 10 سنين ضمان. وكاينه هذه عاود، هذه شحال؟ تاع البلاد 11 كيلو 1200 فيها 58 1 مليون 800. هذه تاني شكروا فيها مليحة. هذه ثاني مليحة. نروحوا هنايا هذه extra. هذه ثاني شابه ديال 48 500 فيها 8 كيلو 1400 tours. ما شاء الله. وهذه تاع الماء شحال؟ هذه دارت 27 50 ماشي ونص، فيها فريكو تحتها وكاع. هذه 2,750,000 البنات. فيها فريجيدير هنايا تحت. هذه مليحة، هذه هنا في la crèche علامة. هادو ماشي وقتهم بصح معليش. هادو شحال اخي يحفظك؟ 4 مليون 14 مليون كيلو وات. ياكم تسمعوا خواتاتي، كاين صوالح حنا ما نعرفهمش، اللي خليه يهضر ما نكذبش عليكم. كاين هذه ثاني machine à laver، هذه شحال اخي؟ هذه 8 مليون avec séchage، séchage خرج بزاف. ما شاء الله، 8 ملايين. 8 ملايين. وشحال فيها من الكيلو؟ 10 كيلو. 10 كيلو مليحة. هذه سامسونج اخي. هذه سامسونج، هذه 8 كيلو دارت 74. هذه ما تقولناش عليها بلي واحد ينساقش، قالوا لي عليها مليحة مليحة. هذه البنات شوفوا، تنسوا حاجة البنات نجمو تحبسوها تحطوا غير الداخل تما، ما شاء الله مليحة. وكاينه ثاني هذه. ما شاء الله. هذه 90، فيها 90. 4200. ايريس. نروحوا للفريجيدانات اخي، كيما هذه سامسونج شحال؟ هذا دار 95، 9 مليون 500. 9 مليون هذه 500. 40. وهذا اخي ما شاء الله. في 18 مليون، هايسنس deux portes. هذا deux portes، جهة فريجيدان جهة congélateur. congélateur. هذه باش يعرفوا ثاني ما شاء الله. نروحوا هنايا، هادو les robots شحال؟ blender. هذاك كانوا يدير 750. واه، ولي منا؟ وهذاك ميتي سمارت في 1 مليون 600. مليون 600. روحوا هذا شحال يخليك؟ هذا كوندور. هذا 850، روبو 850. و aspirateur قدامه؟ هذاك 19، 1 مليون 19 مليون 900. وال pétrin؟ pétrin ايريس 19 500، سير سير 9. ما شاء الله. واللي قدامه منا هذا الكبير هذا؟ كانوا هذا في 40. 40 بلات، 4 ملايين و100. عليكم السلام ورحمة الله. وهذا 60. شوف البنات ما شاء الله. شوفوا خواتاتي معنا عاود cuisinière هنايا، وهادو cuisinière شحال؟ هذه extra جاية gaz électrique، دير 5 مليون 500. هذه شابه، نشوفوا هنا غليظه. فيها كلشي. شابه غليظه هذه، قال لكم فيها كلشي هنايا تحت. gaz électrique. هذه؟ اه، Brandt gaz électrique. هذه تاني شابه. شوفوا البنات، هذه 6 ملايين و200، شابه هذه. هذا ما جاي رقيق ما جاي مليح، كحاكو مليح. تعلمنا شوية اليوم. هذه ايريس بال thermocouple. هذه ايريس. catalyseur. 7 مليون. هذه تحت تنقي روحها، ما تنقيهاش فيها. عمرك. دير 4 ملايين هذه. هذه كوندور، هذه كوندور البنات، قال لي راه promotion. هذه شحال؟ 32. 32. اوه، غاز، فيها thermocouple، briquet، catalyseur. 32. فيها 3 سنين garantie. 32 مليحة. هذه. هذه شحال قلت لك؟ هذيك 4 ملايين. 4 ملايين. فيها catalyseur، ventilé، فيها كوستوري. هذه تاني صغيرة اللي هذه شابه. صغيره، دير 21. هذه مليحه، 3 ملايين و100. شوفوا البنات، غير صغيرة شابه. فيها 50 دراريز، محال ما فيهش. شوفوا معايا. هذا ترفد ديك. مليحة هذه والله لا شابه ظريفه. هذه ماكسويل، رانا دايرين فيها promotion. ماكسويل تاني يشكروا فيها. 42، رانا دايرينها 38. معليش. شوفوا البنات، كيما هذه، هذه شحال اخي؟ هذه 350، 350، شابه. اي هذه الدور. وهذه ما شاء الله تبارك الرحمن. 120. بالماء. تبغيه بالماء، تبغيه بلا ماء، كيما رانا سالينا بلا ماء. هذا دار 42. 42. هذه الدور كاع؟ لا، هذه لا، في بلاصه. في بلاصتها وهي الدور كيما نقولوا، واه voilà. وهادو من مولينكس شحال؟ مولينكس mixeur شحال دار هذا؟ 750. بوش شحال؟ ال mixeur البنات، كيما هذا تاع ملتي سمارت، هذا شحال؟ هذا ميتي سمارت 450. 450. في 1000 واط. وهذه تاع العجين شحال؟ 750. و panineuse نديرو غير وحده بوش هذه. panineuse بوش هذه كبيرة، فيها 2000 واط، دير 16. 16 مليون 600، تكون فيها 200 واط البنات. كاين les compotes. 2000 واط ولا نقول كونت السر من مليون و700 وطلع، كلشي حاضر. باش cafetière هادي شحال؟ cafetière كبيرة هادي kitchen بحال القهوة مليحه، دير قهوه، 33. دورو هذه فرنسي. واه. كلشي حاضر ما شاء الله. زعما حاجة اللي تسحقوها تلقوها البنات. هاي خواتاتي les aspirateurs كاينين كيما كوبرا، شحال الله يحفظك؟ هذا كوبرا 17. 17 كوبرا البنات. وبو الفوقانيه 22 حتى 24. جديدا ما شاء الله. congélateur البنات، الخيرات والله. machine à laver تاني البنات كاينين، جاوهم الغاشي الله غالب. هذه اللي واعرة في الحاسي، كي تجي تصوري واعرة صعيبه. كاين اللي ما يبغيش يعطيك الاسعار، كاين اللي يعطيك الاسعار ويساعدك ما شاء الله، بصح كي يدخلوا عليهم الغاشي الله غالب تنغبري. Essentiel وريت لكم حاجة خفيفة ظريفه. ودرك غادي نديكم المحل الثاني تاعهم تاع عمر. Bon سبيطار تاع الحاسي منا pépinière تحت كيما وريتها لكم. هذا هو محل تاع عمر، محل الثاني. هذا ثاني محل تاعه ثاني ما شاء الله، سلعه باينة très bien زعما ما شاء الله عجبتني. Même عندهم استقبال صراحه، يهضروا معاك يصنتوا لك، وتاني حسن عاونهم، واحد يجبد من واحد يجبد من، l'essentiel استقبال ما شاء الله الصراحه. قدامهم كاين محل اللي يبيع بلاستيك كيما هكا الكراسة، الصبارح تاع البلاستيك هكا الخزنات وكاع. تفضلوا معايا المحل الثاني تاع خونا عمر، ان شاء الله يعجبكم وكملوا معايا للاخير ان شاء الله. يلا حبيباتي فرجه ممتعة. شوفوا البنات هنا عاود ديتكم المحل الثاني، غادي نبداو بسم الله. Bon كيما هادو ventilateur، شحال هادو؟ هادو 350 البنات. شحال صور ثاني. وهذه الماشينه اخي bon هذه 53. Climatiseur وين عندكم؟ جدا ما شاء الله. هذا طوب ما مخليها في قلبي. شوفوا البنات ما شاء الله حاجة طوب شابه، بصح لي تاع شوية. شوفوا ما شاء الله. كاين ثاني هادو هذا ثاني ما شاء الله. شوفوا machine à laver ثاني كاين. هنا السلعة باينة البنات، هنايا السلعة تاعهم باينة خواتاتي. Géant ثاني. شوفوا البنات هذه ثاني شابه البنات. هذه شحال اخي Géant؟ هذه 36 ولا 38، قال لي مانيش عاقل على السعر تاعها. Les photos راني نقبضها ونسقسيه غالب. شوفوا عاود هذه شابه. انا نبغي اللي يجوني ساهلين باش نقرحهم نغسل. يا الله شوفوا عاود machine à laver منا. انا وخويا واحد اخر صاحبي كاين عاود هذه الشاه قديم. شوفوا البنات من التلفزيون كاينين الخيرات. صعيب نحاول كي ندير باش نصور. شوفوا الناس تبان. هذه فيها زوج وكاينه وحده. البنات هنا غادي نهضروا على مقلاة هوائية. شوفوا راه كاين شحال من نوع ما شاء الله. كاين اللي فيها هكا زوج وكاين اللي فيها وحده. هذه شحال اخي؟ Moulinex digitale شحال من option درت 34 صح. كاين ال manuel تاعها راهي، كاين تجي فيها manuel دير 31 31 صح. والطيفال شحال؟ تيفال promotion درناها 28 28 مليحة. 7.2 لتر، 7 لتر 5 6 لتر. وكاين هذه النينجا اللي كانت دير 76 داروها promotion راه 57. نينجا بزاف يشكروا فيها. هذه كدير 76 في رمضان نقصوا منها. هذه 6.7 فيها deux bacs تمشي عامل option ما شاء الله. نروحوا منها ثاني فيليبس. هادو ثاني هادو كاع européens يديروهم كابا ما شاء الله. نروحو promotion دارت 18. هذه 18 البنات promotion. غادي نروحو télé حاجة خفيفة البنات. 55 pouces. هذا شحال؟ بس 55 pouces درنا promotion 72. 72. 7 مليون 200 في كل شيء. هذا الكرتون تاعك، كارت الاندرويد، الكرتون تاعي، نوري لك les options. الاندرويد تليفون، كارتون، جوجل بلاي ستور، طلع les applications، كلش. ultra slim. مليحه. تالي هذا. هذا التالي. شوفوا البنات، ما شاء الله، صحيت خويا. ولي صغير عليه، كاين واحد كيما كيفاه بصح صغير ولا هو؟ لا، هذا هو اللي كبير. درنا promotion غير 55. ما شاء الله، صافي دوك تيلي كاع اللي عندك ديالها promotion ولا كاع؟ stream ثاني عندك. عطيني غير الصح من الى. السيف كيما كاين 32 pouces خاوي يدير 19. وا. كاين المعمر يدير 25، كاين ال 40 pouces خاوي 29 50، العامر 35، وكاين ال 43 pouces الخاوي 33، تالي جوجل TV 41، 55 pouces، حاجة شابه. c'est bon، صحيت خويا، الله يحفظك. كاين lave-vaisselle ثاني. lave-vaisselle شحال هكا؟ هذه دارت Brandt دارت 59 disque ouvert. كاين الايس كملتي، كانت promotion 6 ملايين ونص. كاين الهايسنس، كاين الميديا 69. عندي هذه machine à laver extra ثاني شابه. كاين هكا extra، عندي هذا شابه 11 كيلو، في 400 tours، silence، inverter، فيها كلش، فيها les options، فيها promotion، فيها 5 ans garantie، italienne، تخدم مع روزير، شابه بزاف هذه. هذه شحال؟ هذه راهي promotion دايرين 55. 55. هذه فيها 11 كيلو، فيها la couleur gris وال noir وال blanc، وال modèle nouveau تاعها راه يدير 63 في كيلو 500، فيها 10 ans garantie، à vapeur ثاني، كلش. الله يحفظك اخي، صحيت. وهنا خواتاتي المحل الثالث اللي راه en face السبيطار تاع الحاسي، الله يبعده على اي انسان. قدامهم كاين صاله تاع جنان لالا، وهذا هو المحل اللي راه فوقه ثاني gynécologue، طبيبه. هذا هو المحل اللي غادي ندخلوا عنده، وان شاء الله ربي يرزق الجميع ان شاء الله. وجنان لالا صاله، bon صراحة انا حضرت فيها العام اللي فات، المشتركة اللي عرضتني وقلت لكم عليها، vraiment صاله شابه كبيرة ما شاء الله. يلا حبيباتي تفضلوا معايا، بسم الله، فرجه ممتعه. غادي نبداو بسم الله، يلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عندنا هنايا micro-ondes، هنايا 5 Brandt، هي la fonte، هي ت couper les fruits. عندي la marque Arthur Martin plus، عندي des modèles ثاني Arthur Martin un plus، حاجة شابه. quatre ثاني كاين هكا حاجة شابه، كاين Prolux تاع البلاد 5 feux، شابه تاع البلاد Prolux. صادق زعما ما صحيت، بصح وين هو اللي مليح وسومته زعما شحال هكا؟ هي حاجة شابه، عندنا في ال Arthur Martin un plus هاي. هو المليح. هاي la marque تاعها، ال système تاعها هنايا فيها ت couper الغاز باش fruits ولا ت couper automatique. ها هو. مليحه. خدومه شابه، inox تاعها شوية بزاف. هنايا كيما Arthur Martin عندنا السومه تاعهم من 4 وربع. 4 ملايين وحتى 7 هكا. رابحين la garantie هنا في الحانوت. ايه. عندنا ثاني هكا extra، عندنا هنا la plaque luxe. extra ثاني فيها 4، فيها 5. كاين هنايا ثاني Arthur Martin، هذه مع ال Arthur Martin الاولى، شو la plaque كلها هنايا mat. كاين هذه كاين حاجة شابه. صايب 50 الف زيد يخدم لي، انا ما هضرش معاك، ما هضرش. كاين Arthur Martin الاولى، هذيك Arthur Martin un plus، هذه عندنا Arthur Martin 5، هذه معمره بزاف. هذه معمره بزاف. كيما 5 عندنا من 5. 5 ملايين. كاين تاع 45. مادام احمد، مادام احمد كاع ما طيحش بالعاود. كاين هنا la plaque Midea، Midea 4، ثاني ميديا تبع مع اركوديم، حاجة شابه. هادو les plaques جايين moins cher. واه. السومه تاعهم من 20، كاين 20، كاين 22. مليحه. كاين les plaques كيما هادو تاع semi-fente، كيما هذا semi-fente كاين حتى 17. تاع 17 et quelques. كاين هادي glace la marque Brandt تاعنا تاع الجزائر. كيما هادو تاع les quatre feux هادو ال prix تاعهم جاي من 36 طلع. صح. هادو الزجاج تاعهم éviter غير الفخار والطاجين. نيشان ياكي حتى لا نقولها لهم يقولوا لي لا، نقول لهم الفخار واعر ليه. فخار toujours الفخار والطاجين éviter للزجاج. ساكن عندنا ثاني هنا ال haute pointe Ariston ثاني عندي فيها 4 feux 5 feux. هادو كاع هادو اللي هادي تاعهم من شابة هادي. 48 وطلع. هادي top ما شاء الله. Bon وين نروحوا cuisinière شوية نهضروا عليهم ولا؟ Cuisinière عندي. واه. عندي هكا Pinto Géant Pinto هادي فيها la fonte. واه. ثاني ventilée catalysée فيها toutes options. هادي la toute ايوا catalyseur les mousses ليدام ventilateur باش تدور لك حمام كاع في les coins. واه. ثاني هنا تاعها يتحل ديري كاش حاجة ولا طاجين ولا هنا يكون حاضر. ماشي obligé. صح هادو les micro-ondes نهضروا هادو les عليهم. micro-ondes كاين في ال 20 لتر. كاين عندنا كوبرا تاع البلاد. واه. عندنا la marque Matrix. كاين كوبرا هكا كاين كيما اما كاين normal هكا يتحل. مليحة. هادو كاع جايين اوكي جايين. هادو شحال؟ من 17 طلع. مليون 700 طلع. مليون 700. صح. نكملوا عاود cuisinière كاش حاجة جديدة ولا نهضروا عليها؟ جديد عندي Artu Martin ثاني حاجة مليحة. هادي ثاني ventilée catalysée. صح. Option هادي ثاني فيها semi-fente. Semi هذا semi-fente. عندي اخرى فيها شوفي كي يجي وريه لي باش الناس تعرفوا. كنبلع بصح السكوتش. معليش. كاينه cuisinière Artu Martin la marque turque تاع تركيا هذيك. واه. هنايا هذا ال fente تاعه لا رقيق هذا تاع رقيق semi-fente. واه. كيما حنا نقولوا رقيق كاين غليظ. غليظ هو شباب. غليظ هو اللي باينة. ثاني بوطونات. البوطونات les boutons. واه. فيهم solide. ثاني هنايا ventilateur باش تدور الحمام. هنا catalyseur باش يمص ليدان. الزيت وكاع ما تضليش تغسلي وتنقي. و tourne blanche باش تدوري اللحم تاع الدجاج. صاي مليحة اختي صحيتي. عندنا ال Artu Martin الزوجة في الموديل الزوج النوع الثاني فيه les boutons تاعهم مختلفين. اللوغو هذا حاجة شابه. هذيك اللي شفناها الاولى gaz électrique، هذه gaz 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 تحتها gaz gaz وباينه gaz gaz. صح. ثاني فيها ال option نفسها فيها ventilateur catalyseur كما فهمتكم في الاولى. فيها la fonte هذا فيه غليظ. ايه غليظة هذا مش هذه. كيما الاولى رقيقه هذه la fonte. الله يعطيك الخير. السعر تاعهم من الى؟ كيما هذا السعر تاعهم هذه تبدا من 46 طلع الاولى تاع Artu Martin الاولى. كيما هادو ثاني هادو من 85 وطلع. ما شاء الله. 5 مليون طلع. صحيتي. هذه ثاني شابه la couleur شابه. بيسكا. كاين les micro-ondes ثاني هكا انيان micro smart رايلين حاجة شابه ثاني. واه. ثاني عندنا من encastré عندنا من 42 طلع. عندنا من 42 طلع. عندنا تاع البلاد تاع الهيه. عندنا Arcodine كاين Cristor Cobra كاين Artu Martin Artu Martin un plus. عندنا les télévisions رانا دايرين فيهم promotion. عندنا promotion في سامسونج. عندنا promotion ثاني في la marque Stream. هذا معمر فيه système Android. كاين اللي فيه Android كاين اللي OS. OS كيما حنا نقولوا تتفرجي في Netflix YouTube تبارطاجي من التليفون تتفرجي. وكاين اللي فيه option زايدة فيه télécharger les applications. صاي كيما التليفون télécharger وتفرجي. صح. والسعر تاعهم من الى؟ السعر عندنا من كيما 43 كاع فيهم promotion ثاني. السعر عندنا يبدا من 4200 وطلع. كاين les panineuse ثاني عندنا تاع سيونه تاع البلاد، عندنا Tirex la marque française. فيها ب Sonashi، Sonashi ثاني la marque française. هادو كاع عندنا Clatronic، عندنا la marque Cobra تاع الجزائر. كاين ثاني هاكا la marque Gree. عندنا حنا la marque شابه تاع الهيرة، Tefal. Tefal. Tefal هي ال meilleure. المهم panineuse عندنا من 11 وطلع. صحيتي، مليون كاين و100. الصغار صار يديروا 850. كاين تاع 850، كاين تاع مليون و100 وطلع. كاين عندنا من les lave-linge، عندنا 10 كيلو 500 Brandt. واه. هذه ماني انايا فيها 10 كيلو وطن. واو، 10 كيلو 500 في ال Brandt. كيما هذه رابحه 2 ans garantie، عامين. عندك ال service فيها rapide، ال service تاعها française، يجيك حتى للدار des fois. عندنا هنايا Brandt، هذا ال service تاعها rapide، جاي française، يجيك حتى للدار. des fois تكون عندك en panne ولا مليحة. des fois حتى يبدل لك. هي غاية مليحه. عندنا تاني Raylan، هذه اوزون فيها système تاع الفراش هنايا. C'est la seule اللي فيها système تاع الفراش. فيها 12 كيلو، فيها ال moteur inverter، فيها consommation تاع الضوء، فيها تاني système هنايا تاع anti-rupture. فيها 12 كيلو، رابحه 10 ans garantie في الموتور، في 6 كيلو. هي هادي واه. كيما الاوزون وكاع. كاين من 7 ملايين وكاين تاع 6 ملايين و600 كيما هذاك normal. شاولا كيما هادو ديال 7 ملايين و200 و 7 ملايين. هادي. اه، اوزون. كاين هنا les lave-linge هنا semi-automatique، كيما هادو ما يحموش الماء. واه. صاي، هادي عندي la marque Extra فيها 12 كيلو. واه. عندي تاني Nardi فيها 10 كيلو 500، عندي Iris، عندي كوندور في الاول كيلو 10 كيلو 500 وبيضه والكري. عندي منه Samsung، Samsung هنا 6 كيلو. مليحة، صغيرة ظريفه. مليحه. ظريفة. تغسل هادي. تعصر كلش. واه. شو دير غير تنشري. نشري. في عندي هادو les marques، عندي من 3 و400 طلع، 3 مليون 400 طلع. صحيت. Four électrique عندي في 70، كاين في 45، كاين في 36، هذا اللي تخاجه، كاين حتى ال 32 لتر صغير. في الجيرة عندي السومه، عندي شو من 950 وطلع. 150. كاين تاع 12، كاين تاع 14، 16. المهم مرحبا بكم عندنا، حالين من 8:30 حتى 6:30.